كرشه ما ننطي. لحم عجل نداري. والصينيه الملكية. لحومنا كلها عراقية درجه اولى. شنو معنى عصاعيص؟ يابا كتبوا لنا بالتعاليق. هسه هناك رقم 10. اليوم ايش راح توكلنا؟ والله اليوم راح تسوي لك صينية دليميه، ثلاث نفرات مشكل، واحد تشريب، واحد عصاعيص، وواحد قليه جوكر. وهل تشوفه قدام عينك شلون نثري. ومن شفنا هذا المنظر المعدة بعد ما تقاوم. هذا الضلع ما ينشلع. حجي، بالنسبة للحوم هاي لحم القليه كله غنم، لحوم حج رحيم الشمري، معروف على مستوى بغداد والكراده. احنا اول من طبخها ببغداد. هاي العصاعيص تكرم الذيل مال العجل. وهسه اجى دورنا بالاكل ونقول بسم الله. نجي على الممبار، هو على الممبار الطعم ولا روعه. نجي على اللسان مصطاويه. جاري عملية التحويل من الرصافه الى الكرخ. اول ما نبديها بالعصاعيص وقوم ذايب على حاله. الاكل ولا غلطه، انصحكم تجربوه. اليوم كنا يم باجة ابو حيدر المصلاوي. وين المكان؟ بغداد الكراده، شارع 62.